يلا جاي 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 يا اخي جاي. لك يا اخي جيت صرعتونا. مرحبا. تزوارنا. شو؟ طز. ليش عم تقول لي طز؟ ليش عم تقول لي طز؟ ليش عم تقول لي طز؟ ليك طول بالك، طول بالك، ليك ابو غضب ارجع لك ابو غضب. هذا التركي غلط علي التركي هذا. يا ايش مسوي الزلمه؟ ايش مسوي؟ لك ما دقرته والله ما حكيت معه شيء. طلع نهائي النفس ولا الزلمه؟ لك اللي طز، اللي طز لك ابو غضب. ليش؟ هاي الزلمه كويس انا بعرفه. ايش كويس عم لي طز؟ لك يا لك جوز في سوء تفاهم. سنة منى. Ben yemek için tuz istedim, yemek için. نعم ترينك يا ابو الليث. شو بقى؟ بده ملح. ملح؟ ايش اسمه الملح بالتركي؟ شو اسمه؟ طز. هلا اسمه الملح بالتركي طز؟ معلم ان شاء الله ما تواخذنا، والله ما قصدي. معلم ما تواخذنا. ابي والله انا بحبكم. لا تواخذنا معلم. صابور شيء، صابور شيء، صابور شيء. يعني نفسه للزلمه شو ما معلم ما صار تواخذنا، شيء. اعطيه اعطيه شوية ملح، روح دقيقة دقيقة اجيب لك ملح دقيقة. دي دي على السريع على السريع بزورنا من يكون الزلمه بزور. اخي اخي لا والله ما نسيت، ما بدي حقه والله ما بدي حقه يا اخي، نسيت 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 والله ما بدي اخي، نسيت نسيت نسيت. اعطيه اعطيه. يا عم طلع بده قال ملح.